ليك لك ابني لك حمودي، اذا الله يسر لك اياها وطلعت لهنيك على امريكا بتدير بالك ها، لانه انا سمعت انه هنيك في ناس كتير وسخة ومو مناح، فما بدي اياك تنتزع، الله يرضى عليك، بتضل من دراستك للبيت. اي اكيد، لك انت لا تاكل هم، لك ابي لا تاكل هم، محسوبك قد حاله سيد تاج ما نسافر على امريكا يا زلمه. يلا قوم لك ابي قوم، ضب اغراضك مشان تريح لانه بكره عندك سفر. يلا انا قايم ضبضب اغراضي وريح شوي يعني مشان اسافر بكره. شو هذا الاجتماع السري اللي عاملينه؟ في مجال تحكوا لنا؟ اخوك حمودي بكره ان شاء الله بده يسافر يطلع على امريكا. شو؟ حمودي بده يسافر على امريكا؟ بضل لحالي هون انا؟ خليني اروح معه، بسافر انا معه على امريكا. اذا اخوك بده يسافر كمل دراسته، انت شو طالع تكمل هنيك؟ تكمل؟ بكمل نص ديني، بشتغل اي شيء هنيك يا زلمه، بهم روح انا سافر. لا لا خليك انت حدنا هون، بعدين مين بده يدير باله علينا؟ مين بده يجيب لنا اغراض؟ مين بده يسقي هذا الحوض؟ ابو امه الحوض يا زلمه، ما عندي لا شغله ولا عملي غير اسال الحوض، دفنت شبابي فيه لهذا الحوض انا يا زلمه. من شان الله يا زلمه خليني اروح معه، مستحيل يقتنع، مستحيل، لازم الاقي سبب مقنع. ايه صحيح، حمودي اذا طلع بده يسافر ما بده يدرس هنيك، شلون بده يدرس ويشتغل؟ ما رح تزبط معه. بقوم انا بطلع معه، شو بساوي؟ انا بشتغل وبصرف على حالي وبصرف على حمودي هنيك. لا لا ما في داعي تعذب حالك لك ابي، هنيك بامريكا اللي بيدرس بيعطوه هني مصاري، عرفت؟ يا ابو اما امريكا يا زلمه، هلا صارت كريمه، صارت تصرف على اللي بيدرسوا، عرفان كنت درست من الاول انا. حمودي مشان الله بس تسافر، ابعث لي مصاري سافر لعندك، لا تركني هون حد ابوك، والله العظيم بموتني يا زلمه. لا يا زلمه بيزعل منك، اكيد ببعث لك مصاري بتطلع لعندي على امريكا، شو كم ربيع عندي انا يا زلمه؟ بعدين هنيك بقعد انا وياك بنتسلم ناخذ بنعطي، انا هنيك ما بقدر اتعرف على عالم غربة. بس اوعى تنساني، بوس ايدها لامك. ايه خلص خلص لا تاكل هم انت. هلا حمودي طلع الساعة 6، هلا الساعة 7، معناتها لازم يكون صار له ساعة، معناتها بكون وصل على امريكا. تدق له. الو، شلونك حمودي؟ شو صحتك؟ ان شاء الله تمام. وصلت على امريكا؟ لساتك هون بالمطار بسوريا. طيب يلا ماشي، بس وصلت حكيني. ايه؟ يلا مع السلامة. هلا إذا قلنا دقيقة صار له حاكي معي، هاي صار له دقيقتين، صار له دقيقتين لازم يكون وصل على أمريكا. شلونك حمودي؟ وصلت على أمريكا؟ وصلت؟ لا خلص اعتقلوا أخوك، لك اعتقلوا اعتقلوا، أقل شيء بدي يومين لحتى يوصل. شو هو أنا بعته على الحارة الثانية؟ شو؟ بدي يومين لحتى يوصل؟ ما هو مشكلة، أنا بس كنت أنا عم بطمن عليه، عرفت؟ يعني خلص الله ييسر أمره، يومين ثلاثة المهم يصل بالسلامة، بس يعني أنا بس كنت أطمن عنه. بدك تطمن عليه؟ قلت لي أصلا امبارح أخوك حكالي، وبعرف إنه وعدك إنه بس ليطلع لحتاني يسحبك. هلا أنت مفكر إنه بس طلع دغري رح يقدر يسحبك لعنده؟ لك أقلها أقلها بده سنة وهو عم يشتغل لحتى يقدر يبعث لك مصاري لحتى تطلع لعنده. سنة؟ سنة بدي اقعد استناه انا؟ لا انا بموت احسن لي، خلي هذا الجوال ترتوه مني ورتي. رايح انتحر، ما بدي هالعيشة هاي كلياتها. لك تعالك مصروع، وين رايح؟ ما بدي ما بدي، طالع انتحر انا. لك تعال هون. ما بدي ما بدي، لا تقنعني، خلص انا بدي اطلع زت حالي من فوق وانتحر، ما بدي هالعيشة هاي كلياتها. يلا اطلع انتحر، يلا بحفظ. لا لا بطلت انتحر، بركي متت. يلعن شكلك يا اللي بحب النبي خلق.